اي واحد القضية بعدا اللي بغيت نوضح لكم بعجاله، نتوما فرحانين بالقفطان وتتقولوا القفطان، راه القفطان حنا عندنا في المغرب راه تيلبسوه النساء ديالنا والرجال ديالنا اللي تيلبسوا القفطان راه تيلبسوه غير في الدار، غير الا كانت شي مناسبة مثلا شي عيد ميلاد عند شي واحد ولا الاعياد الدينية ولا عاد تنلبسو بحال هذاك القفطان كنتباعو به في الدار مع العائلة ديالنا. اما بالنسبة للاعراس، الاعراس راه عندهم حاجة اخرى، كاينه واحد اللبسه سميتها الطاكشيطه، فيها جوج د الحوايج، فيها اللبسه الاولى عاد تجي من فوق منها حاجة اخرى، هادو هما ديال الاعراس. عاد كاين عاوتاني القميص، عاد القوام ديال التكشيطه والقوام ديال القفطان والقوام ديال كل حاجة عندها القوام ديالها، ماشي كاين غير القفطان. نتوما غير سمعتو القفطان قلتو القفطان، مساكن هاد الجزائريين تيحماقو شي حماق شي نهار وتينوضو تيبداو يا دياو اي ها تيكثروا الهضرة وتيبركو. وتبون وتبون الله يهديك، غتقرر المصير. واحد الدولة حتى هي مسكينة بغات تقرر المصير ديالها، سير تعاون معاهم الله يجازيك بخير. القبايل سير وقف معاهم الله يرحم لك الوالدين، سير تعاون معاهم ومولهم مولهم باش يقرروا المصير ديالهم حتى هما. ولا انت يلاه بغيتي الصحراء اوالو، هذا 2025 خرجات لك فالصو، لا صحراء لا قفتان لا كاس العرب لا كاس افريقيا لا والو لا بريكس لا. السلام عليكم.